شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. بحث إلهي بشمسك الكبرى وضيائك الأعظم، ومفحم بحجتي من بحجته كل ناطق، مخرس ألسنة أهل الجدال مساكن الشقاشق. مولاي جعفر بن محمد، ارزقنا رأفته، رحمته، دعاءه، حنانه، لطفه، فإنا عبيد نعاله وعبيد أوليائه الصادقين. فإنا عبيد نعاله وعبيد أوليائه الصادقين. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.